علاقة الشباب مع البنات بالجامعة. من مجرد نظرة بتعرفي إنه هذا الشاب رح يزعجك هذا الفصل، وطبعا الشعور دائما صحيح، وكل شاب نفس الفيلم. مصور، بلش العرض، اكشن. خلينا نبلش باختيار المقاعد بالصف. سبحان الله، بتضيق عينه على الكرسي اللي جنبك، والله هداك الكرسي فاضي يا عمي، الصف كله فاضي. بتيجي على الصف بكير وبتكوني قاعدة عم تستني برا، بيجي بيقعد قدامك. مو بس هيك، لا، بيصير بيقرقع لتطلعي عليه وبتطنشيه، بيصير بيساعد. إيه شو بنا يا عاملي حالك عم تتشردق؟ لسه ما خلصنا. بيسألك أسخف سؤال الأستاذ بالصف، الصف هون مثلي مثلك قاعدة هون وما بعرف شو هالسؤال هذا بلا طعمة. ييه استني، منصير بنص الفصل وصار وقت تقسيم الطلاب لمجموعات للشغل على بحث. الأستاذ رح يقسم الطلاب، بتبلشي بالدعوات، يا رب ما يحطني مع هداك، يا رب مو هداك مو هداك. الأستاذ انتي وهدول وهداك. ليش؟ ما بيصدق، بيهجم وبيقول لكل حدا لازم ناخذ ارقام بعض لنناقش البحث. هدي اعصابك، انت متحمس تبلش شغل؟ صدقتك. بعدين بيقول لك لازم نجتمع لنناقش الشغل، يعني انت ما بدك انا فاضي، انت بس اختاري. okay، بعت لي ايميل، ويلا على مسجات ومكالمات. ما فهمت اللي شرحه الاستاذ اليوم بالصف، فيك تشرحي لي اياه؟ ان شاء الله عمرك ما تفهم. قد ما قلتي له روح خلي حدا تاني يشرح لك ما بيفهم. بيضيفك على حساباتك كلها، فيسبوك، انستغرام، تويتر اللي صار لك سنين مالك فاتحتيه، كل شيء. بعدين بينكشك اليوم الثاني، ضفتك على حساباتك، والله شفت اضافتك، بس انت شفت ال block اللي عملت لك اياه؟ خلينا نرجع على القعده بالصف. انت بتكوني اعتبرتي حالك عملتي حركه ذكيه وحطيتي شنطايتك على الكرسي اللي جنبك مشان ما يقعد عليه، يعني حتى لو كانت شنطايتك قد الموبايل بتحطيها، بس لا تقعد هون. بس هو حاسب حسابه، بيقعد قدامك وهيك امتى ما بده بيدور وبيحكي معك. لازم يعطيكي رأيه بكل شيء بيقوله الأستاذ. عن جد بضحك، والله معه حق. شو قال؟ بس تكون وصلت معك لهون من هالحركات اللي ما إلها طعمة بتقولي له حاج تحكي معي، نحن بس عنا البحث نشتغل عليه. بيقول لك انت كثير غليظة. يلا يلا شو هاد؟ كلك حركات فاشلة. ويلا كرري الفيلم مع غيره.